الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم، اللهم ارحمهم وثبتهم وأنزل السكينة عليهم وأثبهم فتحا قريبا. يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مجيب السائلين فاقبل دعاءنا، فاقبل دعاءنا، فاقبل دعاءنا، إنك أنت السميع العليم.